Đau đó chị nha.
وفعلا عملتي نفس المقادير دي او قسمتي المقادير على اتنين، لو عايزة كمية اقل تقسمي المقادير بتاعتك على اتنين وتعمليها بنفس الخطوات، هيطلع معاكي احلى كحك ممكن تكليف الدنيا. هنا نزلت السمنه بتاعتي او الزبده، انا هنا عاملاه بزبده صفراء، انا دايما الكحك بحب اعمله بزبده صفراء، فهنا جبت الزبده الصفراء بتاعتي وجبت المضرب لان كميه كبيره على العجان بتاعي فمش هتيجي فيه، فانا جبت المضرب الكهربائي بتاعي وقعدت علشان اضرب الزبده بتاعتي كده شويه بالمضرب لحد ما تفك، وزي ما انتم ما شايفين بقى قوامها زي الكريمه كده. هبتدي بقى ان انا اشيل المضرب بتاعي كده واشيل منه اي زبدة موجودة فيه. هنركن بقى الزبدة بتاعتنا دي على جنب، هنجيب بقى تعالوا بقى كده ايه نبص على البانيه بتاعنا، هو عايز يتقلب بس كده. Thank you.